شريت سيارة vente aux enchères ولقيت فيها مشكل. La vente aux enchères هي البيع بالمزاد العلني. شريتها في فرنسا وكان فيها واحد المشكل وانا ما فقتلوش. علاش؟ لانه ما vérifiيتش السيارة مليح ودرت confiance في le commissaire priseur. علاش؟ Parce que هو كي يديروا السيارات يعرضوهم للبيع فيهم يديروا لهم contrôle technique، وهذا contrôle technique فيه كامل المشاكل اللي موجودين في السياره. Donc هذاك المشكل كان la climatisation. وانا علاش ما vérifiيتش la climatisation؟ Parce que كنا في الشتاء، والشتاء كيما على بالكم ما نutilisيوش climatiseur، donc انا ما vérifiيتهاش. ومن بعد انا فقت له 6 شهور ومن بعد، وكي فقت له 6 شهور ومن بعد لقيت باللي ما عندكش الحق تعاود ترد السياره، لانه لو كان dépasser هذاك الوقت خلاص 6 شهور dépasserها خلاص ما عندكش droit تعاود تولي ال commissaire priseur قولوا لا لا، السيارة هذه كان فيها مشكل. Donc قولوا لي واش رايكم، est-ce que نتوما شريتوا سيارة